السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم بخير. مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم نشارك معكم الحريرة الحامضة بالشوفان عوض الدقيق. كتجي خفيفة وبنينة. اول حاجة بديت بها، خديت شوية تاع زيت نباتية درتها في طنجرة، نخليها حتى تسخن، ما تكتروش الزيت. قطعت البصلة صغيرة نضيفها على الزيت ونخليها حتى تحمر. ومن بعد نضيف العدس والحمص. نزيد عليهم القزبر ومعدنوس مقطعين صغار. خديت ورقات ديال الكرفس حتى هما قطعتهم على القياس ديال القزبر ومعدنوس، نزيدهم حتى هما على المقادير. بالنسبه للتوابل، عندي البزار والخرقوم وضامه ديال زعفران شعره. بالنسبه للملح انا ما ضفتهاش، هي الاولانيه على قبل الحمص. من الاحسن الى بيطيب الحمص ما ديروش مع الملح من الاول، حيت راه ما تيطيبش مزيان، خليوه حتى يطيب وديك الساعه ديروا الملحه هي الاخرى. غادي نزيد الماء وغادي نخلي الحمص والعدس حتى يطيب. صافي طنجرة غلات والحمص والعدس طابو. غادي ناخد مطيشه معلبه، زد عليها شويه ديال الماء باش ترخف، ونزيدها على الحريره باش تجي محمضه. واخر حاجه غادي نزيد الملحه والسمن مذوب والشوفان.
كانت هذه هي الحريره الحامضه ديال اليوم شاركتها معكم. حريره حامضه بالشوفان كتجي خفيفه. كنتمنى انكم تجربوها وانا متاكده الا جربتوها غادي تعجبكم. والناس اللي مازال ما داروا اشتراك القناه ديالي اعملوا اشتراك باش يوصلهم ديما الجديد، وبصحه وراحه.